بالنسبة لنا حنا دابا الموسم الصيفي كنا كنخدموا فيه على الاقل 3 mois، كنا كنخدموا 3 شهور في الموسم الصيفي. دابا تفاجئنا بان الموسم الصيفي فيه شهرين، فهمتي؟ يعني الا جينا نحسبوا غنوليو نخدموا في العام 4 شهور ولا 5 شهور، يعني ونريحوا 7 شهور. اش دايرين لينا حنا؟ بالنسبة لنا حنا بحارة كبحاره ولا les officiers ولا، فهمتي؟ هادشي يعني ماشي في الصالح ديالنا حنا. يعني هادشي راه اللهم ان هذا منكر، فهمتي؟ الناس دابا contrebande راه خدام، فهمتي؟ ال pélagique راه خدامين. بحال دابا حنا عاطينا les zones interdites، كيقولنا واحد les zones ما تدخلوش ليهم، وال pélagique كيدخلوا يجروا فيهم وكيخدموا فيهم. لا لا، اللهم ان هذا منكر. هادشي راه بزاف، حنا راه تضررنا بزاف. باش تولي تخدم في العام 4 شهور ولا 5 شهور، راه ماشي لا اله الا الله وصافي. هادشي اللي غادي نقولوا صافي، فهمتي؟